ها هب يعني بدات. الآن سيدتي وسادتي، رانا الآن على المباشر من ولاية قالمة وخاصة بلدية بونجو. معايا الزميل نونو، راهو الآن بليش انا واش قاعد يمخور، واش راك قاعد دير اخويا؟ واش اسمه، واش تسميه؟ ها؟ واش تسميه؟ اسميه كوكو بونجو. كوكو بونجو. اها، ومن بعد واش دير له كي تبنيه كيما راك تقول انت؟ ومن بعد واش دير له؟ هكا كان يدير لي فيديو شريك، او فيديو بعد، او مصور بعد، راه يعني تعريف. كما ترون معي نونو نينجا. شوفوا الحالة بيضاء سيدتي أولا سيدتي، ياسين الصراوي يتعارك مع الريح. يتعارك. شوفوا المناظر الخلابة، شوفوا الثلوج تتساقط في بلاد بنجو، جبال ما شاء الله بيضاء. وين والله؟ طيب يا ما تاخذش الشاطئ يا ما